قول لي. لا حبيبي والله. Damn. لا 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 مستحيل حبايبنا، ركزوا معي كيف حبايبنا شو نزل من شوي. نزل شاب ورا قاعدة دايما شاب، دايما بوقت السحور شاب بجي بدخل على بشوف شوف ما نزل ما نزل معلم حبيبي والله. Anyway معلم تفرجوا معي كيف. قول لي قول لي. نار وشرار حبايبي الكرام. Oh my God. مثل ما انتم شايفين حبايبي الكرام، مثل ما انتم شايفين يا اساطير، نزل عنا اليوم ال shotgun جديد حبايبنا. ركزوا لي على السمات تبعته معلم. عنا اثنين مسرع معلم، يعني طلقات النار والشرار، وبنفس الوقت فيه ال reload speed، يعني بيعيد ال reload، يعني ال reload معلم لما بتصير سرعة التخزين، ولا بعرف شو معلم ال reload معلم، بعرف شو بدي اقولها بالعربي، اكتبوا لي اياها بالعربي حبيبي والله. Okay بس قبل كل شيء حبايبنا الكرام لا تنسوا تصلوا على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام. يعني ناس ندخل نشوف الامور. طيب معلم، بصحة فطوركم، بصحة سحوركم، بصحة اي شيء معلم. Okay شباب، اليوم رح ندخل حبايبنا الكرام لنشوف. طبعا شباب في شيء يعني انا مالي متعود اشوفه صراحة ب Free Fire هون، طبعا ب server MENA طبعا. Okay بغير السيرفرات بينزلوا هيك احداث يعني هيك كشكل هيك. Okay بس هالمرة معلم لاول مرة هيك بيصير. Okay معلم خلينا ندخل نشوف معلم شو في هون. Okay عندنا هون بهالماكينه الجديدة هي شباب، ماكينة جديدة هي. Okay اسمه ال M shotgun رمضان اسمه معلم هذا حبيبي والله. Hey boy. Okay شباب لا بس انا ما شفت معلم شكله شكل مدفع، ما مدفع، فهمتوا علي كيف حبيبي والله. Okay شباب عندنا هون اوه عاملين هون قريب معلم حبيبي والله، عاملين هون تخفيض. طولوا بالكم، عاملين هون تخفيض حبايبي. يعني اول ضربه معلم نقص 40 حبيبي والله. لا على راسي شكرا والله، احلى ناس. Okay خلينا نضرب نشوف حظنا معلم هون. قول لي حصلت على الثلجة. Okay خلينا نشوف حظنا تمام مرة ثانية. شوف الوضع كيف. ويلي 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 ويلي، شوف شو معلم. Okay okay ثلجة هون، ثلجة هون، ثلجة هون، بيض. كمان اضرب مرة ثانية معلم، مثل شوف. ويلي ايوه. Okay okay حقيبة حقيبة حقيبة. Okay بيض معلم. تمام هات نشوف اللي بعد معلم. Okay اوه شفت شغل، شفت شغل، شفت شغله برتقاليه معلم. قول لي طلع لنا اياه ب 24 ساعة معلم، ما في مشكلة. بس لك لحدا شباب نحاول نحصل عليه دايما معلم. فهمتوا علي كيف؟ نزلها تحت. اوه طلعت شيء برتقاليه يا شباب، طلعت لي شيء برتقاليه. كمان 24 ساعة؟ لا معلم هيك ما نتفق معلم، هيك ما نتفق معلم. Okay طبعا شباب شيء حلو معلم، 250 جولة شباب، شيء باللوز. تمام. Okay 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 بيض يا زلمة، انا بضرب شيء بوم هيك على السريع معلم. حتى في هون سكايلر باللوز. والله يا جماعة شايف معلم. حلو، معناتها الشباب حظنا 24 ساعة طلع لي مرة ثانية هون معلم. معناتها الشباب طلعوا معي كيف. معناتها هلا اذا على ال lucky 100 لازم يطلع لي اياه، يعني لازم يطلع لي اياه بسرعة. حلو ما في مشكلة معلم. حلو ال shotgun الرمضاني معلم، ايه تمانو. قول لي. اوه برتقاليه معلم، هذا هو اكيد طلع لي، اكيد طلع لي معلم. انا حاسس وشاكك وشايف وباللوز. يا زلمة ما طلع لي ولا شيء معلم، ما طلع. هاي هي خلص هون لازم يطلع لي شباب. هلا رح نضرب ال10 معلم و let's go. هات نشوف. Okay ايوه اوه في شغلتين، في اثنين برتقالي، في شيئين برتقالي معلم. شو راح نقول؟ لا وهل what what what. خلص معلم اطلع يا لطيف معلم، ما بده يطلع لنا معلم، يهديك ربي. Okay 222 معلم ال luck، لازم لازم خلص ولو خلص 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 يعني بس بكفي معلم. ها damn شو اسمه معلم؟ والله معلم بخوف، شكله بخوف شباب، شكله بخوف هذا shotgun جديد معلم. Okay هنروح لهون معلم، نجي لهون. Okay نطلع من هون. Damn. Okay ندخل على ال weapon معلم حبيبي والله. وشو كمان؟ ندخل على ال shotgun. ال shotgun هذا معلم وينه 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 وينه؟ هذا هو يا ستي، نعمله equip. Okay وعندنا اثنين سلاح معلم، يعني هذا ال shotgun شباب، هذا ال shotgun معلم، هذا ال shotgun معلم، هذا ال shotgun من الاخر معلم. هو نفس ال shotgun اي shotgun عادي معلم، بدون اي شيء، بدون اي شيء يعني زيادة، بس ولكن معلم سرعة و reloading معلم. اعاده تعبئة معلم، اعاده تعبئة، ايوه هي معلم كلمة كنت عم بدور عليها، اعاده تعبئة. okay شباب خلينا ندخل نجربه معلم بالتدريب لنشوف شو وضعه معلم. كويس ما كويس، بس معلم يعني هذا shotgun معلم للبربره، هذا shotgun بربر، يعني بتحط الدوار على اللاعب معلم ويبربر، يعني مو لل one shot ولا ما one shot معلم، مثل ما بقول لك باللوز. okay معلم مثل ما انتم شايفين هذا حبايبنا هذا شكله تمام. خلينا ندخل ناخذ ال shotgun هذا هون معلم عن هذا الشكل معلم. والله صراحة انا شكله شكل ما دفعت مع رمضان، فهمت لما يصير وقت الفطور. okay والله شيء حلو حلو. هذا ندخل ونشوف، let's go man. شوف وضع معلم بالتدريب شلون ما شلون، كويس ما كويس. تمانو هات نشوف. ايوه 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 ايوه، وينه يا زلمة؟ من البني ادمين؟ okay هذول وين هذول؟ بشكل عم يتسحروا هلا، فاقوا خلصوا سحورهم. تعال نشوف، تعال نجرب، تعال. ايش بحاول اول شيء بربره شباب عدوا وين يخديك ربي يخديك، خلينا نضبط الوضع. لا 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 بعد طول بالك طول بالك شباب، ترى شباب مليون ما يلعبين اللعبة. okay ما يلعبين. قول لي دمي 11 معلم، دمي 11 معلم، دمي 11. يا الله بربر، لا نسيت بربر، طول بالك يا زلمة طول بالك. هدي حج هدي هدي هدي، ايوه ايوه راح بربرك، خليني بربر يا زلمة. okay معلم تعالوا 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 تعالوا، وين رايح؟ لا okay بربرك، تعال بربرك، تعال بربرك، تعال بربرك، تعال بربرك، وين رايح؟ تعالوا تعالوا بوم بوم. معلم بربرة، هذا معلم للبربرة عن جد يعني حبيبي والله. تعال نشوف نقرب شوي شوي، تعال هون تعال هون تعال هون، هذا البربر قول لي وي من بعيد معلم طول بالك يا الله. هذا شوف معلم هذا شنو وضعه، لا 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 هوي ول حبيبي والله الراسي طار. طبعا هذا shotgun معلم، طبعا بالتدريب ما يمشي حال معلم، فهمتوا علي كيف؟ بس ولكن معلم يعني صراحة شاب باللعب يعني لما تشوف، خلينا نجرب على الادم يضرب 17 17 يضرب معلم تقريبا. خلينا نشوف المدى تبعه شلون معلم، كيف المدى تبعه من بعد يعني هيك يعني. شوف المدى تبعه شلون معلم. طبعا المدى تبعه لازم يكون standard، فهمتوا علي كيف؟ يعني يكون عادي مثل ما هو. okay يا اخي بعد هذول معلم صار لي يومين، صار لي يومين العب لما ما بلعب حبيبي والله معلم، كنت عم شوي عم بتسحر حبيبي والله والوضع مو تمام تمام. ايوه معلم هات لنشوف شو نرجع نجرب من اول وجديد حبايبي. طبعا هذا الشيء مثل ما قلت لكم هذا للبربره معلم، فهمت علي؟ يعني لازم تضرب بسرعة، فهمتوا علي كيف؟ ضرب طول معلم، بس تضرب هيك. okay okay نعمل rush على السريع تمام، وبعد ترجع للشغل وتبربر معلم. هذا البربره معلم، فهمتوا علي كيف؟ بس تبربر، خلي الدوير على اللاعب معلم وتشوي شوي. okay تعال هون، تعال هون يا جميل انت، تعال هون. هذا جاي جايب sniper يا زلمة، بربك يا زلمة، جايب لي sniper. اروح من هون، اروح من هون. okay حبايبي الكرام ما راح نطول عليكم اكثر من هيك حبايبنا الكرام، الله يسعد لي اياكم. طبعا شباب هذا ال shotgun شايفه شباب بالنسبة لي بتعرفوا يعني اللاعبين يعني المتقدمين مثلا يعني نحاول دائما نرفع ال aim، نحاول نجيب headshot دائما، فهمتوا علي كيف؟ بس ولكن شباب لاعب مبتدئ او هيك معلم بيحب البربره معلم، يعني يخلي الدوير على اللاعب ويهري هري، هذا باللوز معلم. okay بتقرب عليه وبتنط عليه وبتهري هري بتشويه شوي. طبعا شوف يعني شوف في سرعة كثير reload، ثاني تقريبا ثاني معلم reload، يعني شيء تمام التمام. so الله يسعد لي اياكم حبايبي، نعطيكم قلب، وين قلب؟ نعطيكم قلب من هون، وان شاء الله استمتعتوا بهذا المقطع الخفيف. لا تنسونا باللايكات وشيرات البارتيات حبايبي الكرام. وبالمناسبة يا شباب البث الجاي يعني راح يكون عيد ميلادي، تمام؟ يعني تعالوا شرفونا معلم على الفيسبوك شباب، راح نعمل سهره باللوز و حبيبي والله. يلا حبيبي نشوفكم على خير، السلام عليكم وصحة وسحوركم، bye bye. اعطونا لكم التعليقات يا شباب هذا ال shotgun. okay يلا let's go.